السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي إخواني محبي فتي حسن وقناة فتي حسن. ليلة سعيدة، كي دايرين؟ بخير؟ صحيحة الأحوال؟ ياك نتوما لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله، هذا من فضل ربي. قبل ما ندوزو التحليل ديال الكورسة ديالنا ديال غدا إن شاء الله، نهضرو شوية على الكورسة ديال اليوم وعلى داك يعني نقيموا فيها داكشي اللي درنا معكم، ونتمنوا اننا نكونوا فدناكم رغم ان الكورس كانت ديفيسيل ادي شيفري كما قلت لكم. نشوفوا لا سيليكسيون ديالنا ونشوفوكم واش كتردوا البال كما قلت لكم التحليل والما يجري في الفيديو ولا لا. دونك نديروا اون بتيت ريفيزيون وعاد نشوفوا الامور ديالنا. بسم الله. هذا هو الكينتي ديالنا ديالو 14/6/2020. هادي لا سيليكسيون اللي عطيناكم: 2 5 10 11 هاد 13 هاد 2 هاد 13 8 7 6 هاد 12 هاد 9. وهذا واش شفتوه ولا ما شفتوهش؟ هذا واش شفتوه ولا لا؟ لان هادشي هذا عاد تكتب. هادي كنكتبو الريزلطا حنايا باش كنعرفو شنو درنا. اريفي هادي عاد تكتبات، الا شفتو الفيديو عندكم غتلقاو هادي عاد تكتبات، مي هادي ما غاديش تلقاوها عاد تكتبات، هادي غادي نلقاوها عندكم الا رجعتو الفيديو اولا دوزو الفيديو حتى الاخر وشوفوا، يعني دوزوه بالزربه باش تبان لكم هاد اللقطه هادي، وشوفوا هذا واش شفتوه ولا لا. ها هو هذا. بون نرجعوا لابواط نوار. عطاتكم 3 نيميرو اليوم، عطاتكم 2 و13 و9. ها هما، هادي هي لابواط نوار. رجعوا الفيديو ديال الصباح. لا ديرنيير مينيت لو 13 ها هو جا. سيبليمون 10 و 9 ها 9، دونك ها 9 13 هنايا عاوتاني 9 13 2. الكينتي ها هو عندكم هنايا. 14 فين كانت عندكم محطوطة. بون بالنسبة للإخوان ديالنا الحمد لله، رغم ذلك رغم أن الكورسة كانت صعيبة، استطاعوا الإخوان ديالنا أنهم يضربوا 3 ديال لي بونيس 4 لواحد بليس لي بونيس 3 على أي. الحمد لله. ما كنظنش هادشي اللي كنديرو يعني يستهان به، يعني الامور بخير وعلى خير الحمد لله. وكما كنقول لكم، عفوا كما كنقول لكم، انا جو سوي ساتيسفي بهادشي اللي كندير ولي ريزلطا يعني عاجبيني، اللهم لك الحمد. كنتمنى انهم يكونوا كيفيدوكم وكيعجبوكم حتى نتوما وكتستافدوا منهم. بنادم كما كنقول لكم الاخوان ديالي والاخوات دائما ردوا البال، الله يرحم لكم الوالدين، لان راه ما يمكنش باش غادي نشدو حنايا اللعب ونعطيوه لشي واحد نقول له هاك، لا. حنا كنجتهدوا بزاف، نتوما اجتهدوا غير شويه. بنادم يتصنت للتحليل ويرد البال شنو اللي مكتوب، يدي عينو كدا كدا كما كنقول لكم. واللي مسك عليه الله يرش دائما.
بون. كنقول الاخوان ديالي والاخوات اللي معايا لي زابوني، كنقول لهم بالصحه والراحه. المهم ما تخسروش، هذا هو الهدف ديالنا، وبالصحه والراحه على كل حال. وكنتمنى الربح الاخوان والاخوات الاخرين المتتبعين ديالنا ديال القناه، نتمنى لهم حتى هما الربح، نتمنى انهم يكونوا كيستافدوا من هذا الشيء اللي كنديروا و... ويستافدوا او ميم طون. كنشكر كاع الاخوان والاخوات اللي كيشجعوني ويدعموني ويدعموا القناه، سواء داخل او خارج ارض الوطن، خوتي المغاربه الدرجه الاولى. et je remercie les autres parieurs du monde qui nous encouragent et qui assistent à nos vidéos. Et je remercie mes amis les étrangers qui laissent des bons messages في la boîte في الكومنتير ديال لي فيديو. دونك غادي ندوزو ان شاء الله وبحوله الكينتي ديالنا ديال غدا، اللي غادي يكون في فيشي لو 15/6/2020، ريونيون 1 كورس 1 اتلي 2950. لا بريمير لين اللي غادي تكون من 1 حتى 7، من 8 حتى 16 غادي يرونديو 25 متر عندهم الروكيل، غيكونوا في دوزيام بوطو. لاكورد ديال التيران غادي تكون ادروات ديال الباركور. بوزولان هادي راه ديور بحال فانسن. غيكونوا 16 بارطون. الديبار غادي يكون مع الوحدة قل قسمين بالتوقيت ديالنا ديال المغرب ان شاء الله. دونك غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 1. لو نيميرو 1 هادي فيميلا نانا عندها 7 سنين، طري ريغوليير 2/2 سو تراسي، يعني دارت جوج ديال الكورسات في التيران في هاد المسافة هادي، جابتهم بجوج. إلي بيان ما ادروات كوم اغوش، يعني كضرب لا دروات ولا غوش. كتكون مزيانة دي فيري دي كات، كتفاهم مزيان مع غالي هاد البيلوت ديالها. جات اون بريمير لين. الا ساعدتها الظروف، لان طايحه مع شي وحدين عندهم النية بطوال، الا ساعدتها الظروف راه اتونسيون راه غادا دير اون بون بلاص. دونك غادي نحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 2. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ريغولي مي نص نص، مي 3/3 في هذا الباركور. طري بيان دي فيري دي كات بحال غدا ان شاء الله. جا اون بريمير لين، يعني افونتاجي. هاد لو دو هذا مزاجي الى بقى صاج راه يقدر يكون في لا كومبينيزون غانيونت. المهم خصو يبقى صاج، ما يهش رجليه، ما يديسكاليفيش. دونك غادي ننتقلوا، دونك غنخليوه في لاسي، حنا قلنا غيكون في لا كومبينيزون غانيونت ان شاء الله او بلاصي. دونك غنخليوه في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4. هذا هونغر عنده 7 سنين، دار هاد التيران في هاد المسافة في هاد التيران 5 د المرات، ضرب منهم 2. 2/5 سو باركور. هذا ني با ريغوليي، هاد الكات هذا ني با ريغوليي، يعني مرة كي يعورها. مي جا اون بريمير لين و ديجا داير ان بون كرونو فهاد الباركور هذا، داير 1/14/7.
حتى هو مرة كيهز الرجيلات. نتمنى انه يبقى في لي بون زالير، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، لان ديجا دار جو بونس دوزيام ولا تروازيام في هذا الباركور بإن بيل كوت. غادي ننتقلوا ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5 رقم 5. هذا هونغر عنده 8 سنوات 8 دار هذا الباركور 3 المرات، جاب وحده فيه، يعني 1 sur 3 sur سو باركور. معقول على العموم، ريغولي دون لونسومبل، سيرتو الا كان ديفيري دي 4 بحال غدا غيكون ديفيري دي 4. عنده ان بون كرونو تا هو ان 15 كيتفاهم مزيان مع البيلوت ديالو سيرج بيسيلي، وجا اون بريمير لين، دونك غنحتفظو به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون في التحليل ديالنا، منافس اخر واللي غادي يكون هو الرقم 8. هذا الرقم 8 هونغر فيو، عنده 10 ديال السنوات، دار هاد الباركور 6 المرات، جاب منهم 3، يعني 3 sur 6 sur سو باركور. ني با ريغوليي، مرة كيديسكاليفي، كيضرب جوج كيديسكاليفي، جوج 3 عاود كيضرب 3 4 عاود كيديسكاليفي. المهم هو الاول في الدوزيام لين، يعني غادي يكون من مور لو 1. شويه غادي يروندي لا ديستونس، سي ان بو امبيطون فهاد ليبودروم هذا، كتكون شويه مي عنده ديجا داير ان بون كرونو فهاد الباركور هذا، وكنظن هذاك الكرونو هو اللي غادي يجعلنا باش نثقوا فيه ونحطوه في لا سيليكسيون، لان باش دير ان بون كرونو في هذا الباركور هذا ولو تكون اون دوزيام لين، راه ممكن انك تخرج من المأزق. غادي ننتقلوا لانوتر كونكيرون اللي هو نيميرو 10. هذا هونغر عنده 8 سنوات، اول مره غادي يدير هاد التيران هذا. سي ان بون درواتي، كيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور. المشكل هو غادي يلونسي من دوزيام لين مروندي لا ديستونس. هذا بحالو بحال الدو، راه الا بقى في لي بون زالور ما هش رجليه راه يقدر يغاني، او يكون في لا كومبينيزون غانيونت. هاد العود هذا مي ا كونديسيون، كما كنقول لكم دائما ا كونديسيون الا ما هش رجليه راه غادي يكون في لا ريفي ويقدر يغاني، او يكون في لا كومبينيزون غانيونت. دونك غادي ننتقلوا لانوتر كونكيرون في التحليل ديالنا، منافس اخر اللي غادي يكون هو الرقم 11. هذا جينيتور مال فحل دو 9 عنده 9 سنين، 2 sur 2 sur سو باركور. دار هذا الباركور هذا لا ديستونس في التيران جوج د المرات جابهم بجوج، ولكن ماشي جدادين، في 2018. ريغوليي نص نص، يعني ماشي ديك لا ريغولاريتي اللي على بالكم.
ولكن كيكون مزيان ملي كيكون محيط الصباط ديالو، ملي كيكون ديفيري دي كات. حتى هو المشكل اللي عنده غيتلونسا من دوزيام لين، يعني الروكيل عنده الروكيل ديال 25 متر، ان بو امبيطون بالنسبه ليه. مي لو بتي بازير اودو او سيكليك عفوا الكسندر ابريفار، اون سي جامي، اتونسيون. دونك غنحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وعلاش لا ميهرش لو تيرسي الى ساعدو الحظ. دونك غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12، لو نيميرو 12. هادي سي اون فيميل نانا عندها 7 سنوات، ريغوليير دون لونسومبل، يعني معقولة على العموم، كتكون مزيانة ديفيري دي كات، محيدة الصباط ديالها بحال غدا ان شاء الله. مشكلتها هي اون دوزيام لين، مي غارسيا لو سير بيان، يعني البيلوت ديالها كيتفاهم معاه مزيان وكي يقيديها مزيان. الا خرجت من داك المأزق ديال 25 متر وتبلاصات مع لي شوفو دو تيت، راه il peut créer une belle surprise في هاد الكينتي هاد لو دوز هادي. دونك غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. الى هنا خوتي خواتاتي نكون قد انتهينا من التحليل باختصار كالعاده، لان غتلقاو عاوتاني شي رقم ولا جوج في السوربريز ولا في لا سيليكسيون ما هضرناش لكم عليه، مي غادي نتلقاوه ان شاء الله. وغادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ديال غدا، اللي كتكون من 8 د الخيل افيك دو نيميرو سوربريز. قبل ما ندوزو ليها ان شاء الله، بالنسبه لابواط نوار غادي نخليوها لكم حتى لغدا ان شاء الله، نعطيوها لكم على ديرنيير مينوت. شي ساعه عاوتاني ولا ساعه ونص قبل الكورس ان شاء الله. نحاولوا ما امكن الى طول ربي العمر نعطيوها لكم شويه بكري. وما تنسوش الله يجازيكم بخير، وهذا فضل منكم وليس امر منا. دعمونا بلي لايك، الله يجازيكم بخير، لي لايك وديروا لا ديفيزيون لي فيديو ديالنا باش يتعرفوا الناس على القناه. واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. وكنرحب بالناس اللي تزادوا جدادين، كنقول لهم مرحبا بكم في قناه فاتحه سانتير، في قناه الاصدقاء، قناه الجميع. وكنتمنى انكم تكونوا كتستافدوا من هادشي اللي كنديرو، ومرحبا بكم مره اخرى. اذا غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالاتي: كينتي دو 15/6/2020 ديال غدا ان شاء الله. دونك لا سيليكسيون ديالنا غتكون هي 2 5 10 1 8 12 4 et 11. أعيد الأرقام 8 اللي قناة فاتحة سانتير بالنسبة للكينتي ديالو 15/6 هي 2 5 10 1 8 12 4 و11. أعيد الأرقام 2 5 10 1 8 12 4 11. بالنسبة الرقمين
ديال المفاجأة هما 3 و 6. 3 et 6. بالنسبة لي نيميرو سيربريز 3 6. 3 6. هي عاد تصفات لا سيليكسيون. 2 5 10 1 8 12 4 11. دابا هي تصفات مزيان. ها هي. بالنسبة لي سيربريز ها هما. بالنسبة لابوط نوار حتى لغدي ان شاء الله بلاصتها خاوية، غتكون هي ولا ديرنيير مينوت، وربما تكون شي مفاجأة بحال اليوم، لأن اليوم قلنا لكم غيكون ان سويفي، وقلنا لكم الكورسة غتكون خايبة، ولكن في الاخر قلنا لكم غيكون ان سويفي بحال سهلنا عليكم الامور شوية، وفعلا جا السويفي. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. بالنسبة للباب ديال الاشتراكات ديال لي زابونمون راه باقي مفتوح، اللي انتريسي مرحبا يحط لنا ميساج في الكومونتير ونوريوه كيفاش يتواصل مع القناة. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا. الى اللقاء بكم ان شاء الله غدا في فيديو من 3 أو 4 دقائق بالنسبة للعلبة السوداء ولا ديرنيير مينوت. والله يوفقكم والله يجيب التيسير والله يجيبها سمينة، ودعوتكم أخوكم فتحي حسن كالعادة، وتصبحون على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.